بسم الله الرحمن الرحيم تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليم ولكل جعلنا مولى مما ترك الوالدين والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله والتي تخافون نشوزهن فإذوهن وهم جروهن في المضاجع واضربوهن فإن أذقناكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان علي كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله والحكما من أهلها وإن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله ولتشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والقريب ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت إيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فجورا الذين يبخلون يأمرون الناس بالبخل وليكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس وليؤمن بالله وباليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قريبا فساء قرينا
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنات يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل بشهيد وجئنا بي على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا رسول تسوى بهم والأرض ولا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون والجناب إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ما فتيموا سعيدا طيبا فسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا